ما فهمتش انا، والله ما فهمت هاد الناس هادو علاش دائما كيضخموا الامور، علاش دائما كناخذوا واحد الحاجة بسيطة جدا، واحد الحاجة عادية، وكنبقاو نضخموا فيها حتى كيولي كلشي كيهضر عليها. الاساتذة ماشي مفروض عليهم انهم غادي يمشيو يخدموا في الاحصاء، ماشي فرضت عليهم الدولة، لا، فقط كاختيار، كاقتراح اقترحت عليهم انه اللي بغى من الاساتذة انه يخدم هذه الخدمة في هذا الصيف هذا، يدير هاد المهمة هذه، ممكن يديرها. كاينين من الاساتذة اللي شباب واللي هما اصلا الاساتذة هما اللي موثوق فيهم، لانهم هما ما عندهمش سوابق، لانهم هما قارين، او هذه ثاني حاجة، ولانهم هما راه كنثيقوا فيهم، كنخليو عندهم وليداتنا. اذا ممكن نثيقوا فيهم انهم نعطيهم هذه المهمة. اما الا مشينا عطينا هذه المهمة ديال الاحصاء للشباب كيف ما كانوا، وما كنقصش من الشباب، كاينين الشباب اللي قارين وواعيين اكثر من الاساتذة بروسهم، كاينين اللي قارين وانا كنعرفهم، ماشي استاذ ولكن راه قاري وواعي، ولا جلس مع استاذ يسكتوا بهذا المعنى. ولكن كاينين بعض الشباب، كاينين شي وحدين راكم كتعرفوهم، هذوك اللي عندهم سوابق، واحد عنده سابقه في السرقة مثلا، واحد عنده سابقه في الاغتصاب، واحد عنده سابقه في كذا وكذا وكذا. غادي تعطيه هذه المهمة، غتعطيه الصلاحية انه يمشي يدق على واحد الدار ويسولهم ويعرف المعلومات ديالهم. يعني راك وجدتي ليه واحد المجموعة ديال الجرائم اللي ممكن يرجع ليها من بعد. d'accord، يعني الناس اللي صالحين لهذه المهمة هما الناس اللي موظفين قبل وكتعرفهم الدولة وعندهم هاد يعني نقايه لا في السجل العدلي ديالهم لا في الحالة ديالهم، واعيين، يعني ممكن يأديو هاد المهمة بنجاح. فقط هادشي اللي واقع. يعني هادشي هذا راه في امريكا وفي اوروبا وفي هذا، راه ممكن كتلقى ناس كيخدموا ثلاثة الخدمات، راك كتعرفوا هادشي هذا، ثلاثة الخدمات، ثلاثة كيخدم في الصباح شي حاجة، في العشية كيمشي للخدمة الثانية، في الليل كيخدم حاجة اخرى. وكاينين اللي كيخدم ثاني تعليم وكيمشي كيخدم في restaurant مثلا، وعادي عندهم هادشي هذا. حنا اللي عندنا في العرب، حنا العرب هما اللي عندنا هاد القضية، هاد العقد النفسية عندنا. استاذ لا ما خصوش يخدم شي حاجة اخرى، فلان هذا عنده واحد يعني واحد المهمة، عنده واحد المكانة، ما خصوش يدير واحد الحاجة ديال الناس البسطاء، ولا ديال شي حاجة اللي لقى فيها راحته، شي حاجة اللي عجباتو يديرها، واحد المهمة بغى يديرها عادية جدا. حنا كنبقاو نناقشوا غير في التفاهات.